السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير. اليوم جبت لكم افخم الطنجرات ديال الكرانيت من عند كازا هوم اللي كيتواجد في الالفة. الصراحة اطقم رائعة، الوينه خرافية، والثمن حتى هو جد مناسب. يعني الطقم كامل غتاخديه ب 550 ديال الطنجره ديال الكرانيت. كيف كتشوفوا كاين هذا في الازرق وكاين في ال rose، رائعين. هذه الكوكوطه البنات حتى هي دايرة 550 درهم. طنجره الضغط حتى هي ديال الكرانيت البنات، دائما ما عند كازاهوم. هانتوما الطنجره راه فيها هذاك اللون وفيها هذه 530 درهم كيف كتشوفوا. صراحة كازاهوم كيجيب اواني اخر ما كاين في الاواني التركية. هانتوما البنات كيف كتشوفوا هذه الطنجره ديال الضغط، وعاد الطقم ديال